رقم 12 من الحصص التطبيقيه. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا غادي نبداو الفيديو ديالنا بواحد البتي فور، نقدروا ندخلوا كذلك في البتي فور فرونسيس اللي هما لي سابلي ديامون. دونك لي سابلي ديامون غادي نحتاجوا فيهم 500 غرام ديال لا فارين، 350 غرام ديال الزبده، 200 غرام ديال السكر كلاص، 65 غرام ديال الكريم فريش قشده طريه، جوج ديال صفار البيض، جوج خمارات. هذه غوسيت دو باز. ابخي حنا غادي نقسموها على جوج، دونك نص غادي نخليوه بيض ونص غنزيدوا له الكاكاو باش نحصلوا واحد سابلي ديامون في النوار، وغادي نزينوه بلي زاموند ايفيلي، حتى جوج ديال لي زاموند ايفيلي. دونك غادي نلونسيو لاباري ديالنا. دونك الطريقه سهله. ابخي غادي نقسموها على جوج كيف ما قلنا، نص غادي نخليوه نوتر يعني بيض، نقدروا نضيفوا ليه لي فخوي كونفي، والنص الاخر غنديروا له الكاكاو مع لي زاموند ايفيلي. ابخي غادي ندوزو نشوفوا لا تكنيك كيفاش نعطيهم لا فورم ديال واحد البودان، وكيفاش ندخلوا لهم سكر سمول او لا سكر كاسوناد كيف ما اللي عندكم متوفر في المنزل. دونك ندوزو الطريقه. دائما كنبداو بلي كريماج ديال الزبده مع السكر كلاص. دونك غادي نخليو لابار ديالنا تولي لنا واحد الخليط اللي هو دونك متجانس، يعني اللي كريمه الزبده انها يعني تخلط او تمزج مزيان مع السكر كلاص. ابخي غادي نزيدو عليهم لي زو، ومن بعد غادي نزيدو لا فارين مع لا ليفور شيميك. بالنسبه لا ليفور شيميك غادي نحتاجو جوج ديال لي ساشي. دائما الزبده دونك كيف ما قلنا خصنا نخرجها بواحد ساعه المليانه قبل ما نبداو نخدموا بها، دونك غير باش تستلق وديكونجلا وتاخذ واحد لا طومبيراتور ديال لابو. غادي نزيدو جوج ديال لي جون دوف ديالنا. دونك اي فوا تنشوفوا ان لي جون دوف تخلطوا لينا مزيان مع الزبده والسكر كلاص، دونك غادي ندوزو مباشره نزيدو لا فارين. بيان سور دونك لو راسومبلاج ديال لاباط ديالنا ما غاديش تكفينا بلي جون دوف، هادشي علاش غادي نعاونو القشطه الطريه اللي هي لا كريم فريش. هنايا غادي نعاونو بلا كريم فريش. ونزيدو لا ليفور شيميك ديالنا. دونك غادي نخليو لاباط ديالنا
تجمع واحد شويه ابخي نرجعوا نشوفوا الطريقه كيفاش غادي ندخلوا الكاكاو لا بارتي الثانيه. دونك من بعد ما وجدتنا لاباط ديالنا كيف ما شفتوا معنا هنايا قسمناها على جوج ديال لي بارتي. وحده غادي نخليوها دونك نوتر نقدروا نزيدوا فيها لي فروي كونفي. لا دوزيام غادي نديروا لها بودر دو كاكاو. بالنسبه للكاكاو انا غادي ندير معلقه ونص، يعني نتوما تقدروا ديروا القياس اللي بغيتو على حسب لا كولور ولا حسب لوغو. دونك ليسونسيال نحصلوا على واحد لاباط لا كولور ديالها نوار. دونك غادي نزيدو تقريبا او توتال جوج ديال المعالق في النص ديال المقادير تقريبا اللي عطيتكم اليوم. دونك من بعد غنزيدو شويه ديال لي زامون دي فيلي، جاد واحد 50 غرام تقريبا ديال لي زامون دي فيلي. نعاودو ندورو لاباري ديالنا دونك باش نخلطو بين لاباط اللي حصلنا على الكولور ديالها نوار مع لي زامون دي فيلي. فوالا دونك لاباط ديالنا هي واجده، غنديبراسوها حتى هي فواحد لاباسين وندوزو نشوفو لا تكنيك ديال لو فونساج ديال لي صابلي ديامون. دونك من بعد ما خلينا لاباط ديال الصابلي ديامون ديالنا تروبوزا غادي ندوزو لا تكنيك. دونك غادي نبداو بالعجينه دونك اللي زدنا ليها الكاكاو مع لي زامون دي فيلي. دونك اول حاجه كنسوبودري واحد شويه ديال السكر سمول في لو بلون ديالنا ولا في لو بوز دو طرافاي. دونك حنا استعملنا هاد لا بلونشا دي كوب تنعطيو واحد لا فورم دونك تنحاولوا ما امكن نحصلوا على واحد ليبيسور اللي يكون ما يديباسيناش دونك لو تيرم ديال البتي فور. كيف ما كنعرفوا انا البتي فور هو واحد لونسوم ديال البيتي غاتو دونك مونجابل دان سول بوش او دان سول بوشي. دونك فوالا بهاد الطريقه هادي تنحطوها في واحد لو بلاطو. دونك كذلك نقدروا نديروها العجينه البيضاء كيف ما قلنا، نقدروا نضيفوا ليها لي فروي كونفي. فوالا ممكن كذلك نمزجوا بين العجينه البيضاء ديالنا والكحله. فوالا من بعد كنسدو عليها دونك تنعطيوها الحجم دائري حتى هي. دونك نقدروا نلعبوا بالعجينه ديالنا كيف ما بغينا. دونك الطريقه يكفي اننا نعرفوا لا تكنيك.
دونك تنبقاو ماشيين بهاد الطريقه هادي. دونك حتى كنساليو لاباط ديالنا. دونك من بعد ما خلينا الصابلي ديالنا يتروبوزا، دونك جوج ديال لي بودان الاولانيين غادي نحاولوا نخلفوهم باش نعطيهم واحد الزواقه مختلفه، كيف ما اننا ممكن نحتفظوا عليهم مع كانيت، دونك ما كاينش المشكل. دونك هنايا غادي نخالف، غيولي عندي نص كحل ونص بيض كيف ما شفتوا هنايا. دائما تنفرش لهم واحد شويه ديال السكر سمول باش نعاود نبريسيهم مزيان. دونك نقدروا نخليوها بهذا الشكل هذا. اولا تنزيدو نعطيوها واحد الجماليه واحده اخرى، دونك تنعاودو نقسموها على جوج وتنخالف. دونك الالوان كيف ما كتشوفوا هنايا على الشكل ديال دونك الدامي. فوالا دونك ترجعوا من الكونجيلاتور يشدوا لا فورم ديالهم مزيان. ابخي غادي ندوزو للديكوباج ديالهم، يعني غادي نقطعوهم وندوزو ديريكتومون لا كويسون. دونك دابا من بعد ما خلينا لاباط ديالنا تستريح في الثلاجه، غادي ندوزو لا تكنيك ديال الديكوباج ديالها ولا كويسون. دونك غادي نشوفوا الشكل كلهم تقريبا كيف ما كتشوفوا معايا. دونك هنايا لاباط اللي زدنا لها البودر د كاكاو، زدنا لها لي زامون ديفيلي، دونك كنحصلوا على هذا الشكل هذا. كذلك هنايا نقدروا نزيدوا لي فروي كونفي، دونك تعطينا حتى هي واحد الجماليه. دونك غادي تمشوا معاهم بهذه الطريقه هذه. دونك تنحصلوا على هذا الشكل هذا. دونك تشوفوا الشكل الثاني اللي عطيناه الشكل ديال الضامه. دونك شوفوا الشكل الثالث. نشوفوا دونك الشكل الرابع والاخير. فوالا دونك كيف ما ممكن كذلك نحافظوا على يعني لاباط بيضاء دونك نوتر، نديرو فيها يكفي نزيدو فيها لي فروي كونفي. بالنسبه للعجينه الكحله او لاباط الصابلي ديال مون نوار حتى هي نقدروا نخليوها بوحدها، دونك ما نديرو معاها حتى شي كل واحد اخر. دونك كما كتشوفوا تقريبا 4 ديال الاشكال متنوعه، نقدروا نفس لاباط نقدروا نزوقوا كيف ما بغينا. دونك غادي نستفوهم في الطاوه ديالنا وندوزو لا كويسون. الخمس ساس اللي قلنا نقدروا نخليوهم يعني اما عجينه كحله اما عجينه بيضاء. وقلنا بان العجينه البيضاء او لاباط ديال الصابلي ديامون ديالنا البيضاء نقدروا نضيفوا لها لي فروي كونفي. دونك بعد لا كويسون هادو نقدروا نستعملوهم في مجموعه ديال المناسبات، لي بوز كافي مع قهوه مع اتاي. دونك يعني في لي ريسيبسيون في لي صالون دو تي في اي حاجه. نتمنى دونك لا روسيت ديال الصابلي ديامون كانت يعني في المتناول، كانت واضحه. بقاو معنا ندوزو نشوفوا دوزيام بريباراسيون ان شاء الله. دونك من بعد ما شفنا لي صابلي ديامون ديالنا، دابا غادي ندوزو نصاوبوا واحد لو ديسير اللي كيتسمى بافاروا روباني. دونك البافاروا روباني او لا كريم بافاروز اللي كتكون من لا كريم انجليز كولي بلس لا كريم فويتي. دونك غادي ندوزو نشوفوا لا كريم انجليز. كريم انجليز عندنا اوسيت دو باز غادي نحتاجو نص لتر ديال الحليب، 4 ديال لي جون دوف،
100 غرام ديال السكر سمول 100 غرام ديال السنيده واحد دومي غوس ديال فاني. دونك لا تكنيك غادي نديروا الحليب وفاني على ليبوليسيون دونك فوق البوطه يطيبوا. ابخي غادي نبلونشيو السكر مع لي جون دوف. من بعد ملي غيغلينا الحليب غادي نزيدوا عليها السكر وعلى لاباري ديال لي زو بوغ ايطوندغ د لاباري. دونك غنزيدوها شويه بشويه باش تعطينا لا تمبيراتور ديال البيض مع لا تمبيراتور ديال الحليب باش ما نطيحوش في لا كواغولاسيون ديال لي زو. بعد غادي نرجعوا نكملوا لا كويسون ديالها كويسون على ناب فوق العافيه. دونك ندوزو نديروا الحليب ديالنا او ميم طون غادي نبلونشيو. دونك الحليب غادي نديروا له فاني كيف ما قلنا. فوالا دونك ندوزو نبلونشيو لي جون دوف. بالنسبه لا كريم اونغليز دونك الاستعمالات ديالها نقدروا نستعملوها بزاف ديال الحوايج. نقدروا نصاوبوا اون موس ساباج دو كريم اونغليز، نقدروا نصاوبوا كريم بافاواز، نقدروا نصاوبوا بها اون كريم بور، نقدروا نخرجوها اون صوص دونك مع ان ديسير بحال لي زيل فلوطون مثلا. دونك غادي نكملوا البلونشيسمون ديال لي جون دوف ديالنا ونرجعوا نشوفوا معكم الطريقه كيفاش غنديروا لا كويسون ديال لا كريم اونغليز. دونك من بعد ما حصلنا على واحد لا كولور بلونش دونك كيف ما كتشوفوا لو بلونشيسمون ديال لي جون دوف ديالنا. دونك غادي نزيدوا عليهم دونك غادي نزيدوا الحليب شويه بشويه. بيان سور قبل ما نزيدوا نقدروا ندوزوه في الشينوا اولا دونك على دين كويير ولا فورشيت باش نروتيريو داك الكوز دو فاني. تنحيدوا الكوز دو فاني ديالنا دونك وتنكبوا لاباري ديالنا شويه بشويه. دائما كنيفيتيو باش ما نديروش دوك لي زيكوم دوك الكشكوشه كومسا باش نتحكموا في لا كويسون ديال لا كريم اونغليز. لا كريم اونغليز لا كويسون ديالها اما تنقولوا كوير لا كريم اونغليز على ناب اولا على واحد ديال التمبيراتور واحد التيرمومتر كنحدوا لا تمبيراتور ديالها في 85 درجه. دونك غادي نرجعوا كلشي لا كاسرول ديالنا ونديروا له لا كويسون على ناب. دونك فوق واحد العافيه اللي مهيله كيف ما كتشوفوا هنايا. دونك خصنا نحركوا على يد ديال واحد لا سباتيل اون بوا سو فورم دو لا 8 بحال كنكتبوا رقم 8 في القاع ديال لا كاسرول. على ناب المقصود بها دو طون زاوتر خصنا نهزوا لا سباتيل ديالنا بحال هكا وتندوزوا الصبع ديالنا. الا بقى الصبع ديالنا مطراسي دونك ما هبطوا حتى شي دميات كنعرفوا لا كريم اونغليز راها طابت. ونقدروا نستعملوا كذلك فوي والترمومتر. دونك كيف ما قلنا درجه الحراره خصها تكون 85. لو فوي علاش؟ لان لا كريم اونغليز فيها واحد لو بورسونتاج ديال 50% ديال تقريبا ديال لي جون دوف. ولي جون دوف كيف ما كنعرفوا حنا ابار كيعطينا لا كولور جون هو ايميسيفيون دونك الا تعرض درجه الحراره كيطيب. دونك باش نيفيتيو هذيك لا كواغولاسيون ديال لي زو خاصنا ضروري نحركوا دونك لا كريم اونغليز ديالنا. دونك غادي نبقاو بهاد الطريقه هادي حتى نوصلوا لا كويسون على ناب. دونك خليكم معنا شوفوا بقيه ديال لا روسيت بافاوا غيباني. دونك من بعد ما درنا لا كويسون على ناب
لا كريم اونغليز ديالنا. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا دونك الصبع ديالي بقى مطراسي. دونك لا بارتي الفوقانيه ما هبطاتناش عند لا بارتي التحتانيه. دونك هنا تنعرفوا لا كريم اونغليز ديالنا طابت. دونك لا كويسون على هو هذا المقصود ديالها. سينو قلنا نحتاجوا واحد لو تيرمومتر 85 درجه الحراره مع واحد دونك فوي. وكيف ما كتشوفوا حتى لا كونسيستونس ديالها يعني تقالت لنا لا كريم اونغليز واحد شويه اكوز ديال لوطو ديال لي جوندو. دونك كيف ما قلنا دونك مباشره نمشي نحيدوها فوق البوطه. تنديروا لها 4 ديال الوريقات ديال الجيلاتين ديجا ديلايي في الماء بارد. دونك تنعصروهم مزيان. دونك هنايا كتسمى اون كريم اونغليز كولي. هاد العمليه اللي تنديرو دابا هنايا سي بور لا غوفروديسمون باش نبردو هاد لا كريم اونغليز ديالنا. دونك لو تيرم فاني. Donc vanille une crème ou la vanille une sauce chaude, c'est remuer une crème ou une sauce chaude jusqu'à donc la refroidissement complet de l'appareil là. Donc بعد مباشرة غادي ندوزوها في لو شينوا. دونك ونعبروها باش نقسموا لاباري ديالنا على 3. دونك تقريبا عندنا 600. دونك غادي نديرو 200 دو شاك. دونك كل 200 غرام غادي نعطيها واحد لو بارفان. فوالا. دونك وحده غادي نخليوها فاني، وحده غنديروا لها شوكولا سيميه مع واحد لا كريم اونغليز سخونه، وحده غادي نديروا لها دونك كافي. فوالا كيف ما كتشوف معنا عندنا 3 زاباري. دونك غادي نحركوا كل وحده فيهم دونك باش هنايا باش ندوبوا الشكلاط، وهنايا باش نحصلوا واحد لا كريم اونغليز كولي بارفيمي او كافي. دونك ابخي غادي ندوزو نشوفوا لا تكنيك دو مونتاج. دونك من بعد ما درنا لا غوفروديسمون لا كريم اونغليز كولي اللي درنا قسمناها على 3 ديال لي بارفان فاني كافي شوكولا. دونك غادي نمونطيو لا كريم بافاواز ديالنا في هاد اولا بافاوا روباني في هاد اللومول هذا. دونك كيف ما كتشوف هنا استعملنا بات جينواز. دونك جينواز ديجا شفناها في دو فوا. دونك كاين دي فيديو اللي فيهم لا تكنيك دو مونتاج ولا ديال لا رياليزاسيون ديال لا بات جينواز. غادي نبيبيو هاد بيسكوي ديالنا ولا هاد لاباط ديالنا بلو سيرو. نقدروا كذلك اننا ندريسيو لا كريم اولا الديسير ديالنا بافاوا روباني في سيركل اولا في مولا كيك ديال الزاج اولا في ليفيغين دونك في كيسان. دونك تقدروا تلعبوا بها كيف ما بغيتوا. حنا كنفضلوا نخرجوا هكا بهاد الجينواز. نقدروا نديروا بيسكوي سون فارين، نقدروا نديروا ان بيسكوي بروني مثلا. فوالا. دونك من بعد ما فزقنا البيسكوي ديالنا غادي ندوزو نمونطيو تقريبا نص لتر ديال لا كريم فويتي. دونك ديجا هضرنا على لا كريم فويتي الفرق بينها وبين لا كريم شونتي. دونك اليوم حنا غادي نستعملوا لا كريم فويتي نص لتر ديجا عبرناها. دونك غادي نمونطيوها وغادي نقسموا لاباري ديالنا على 3 كيف ما قسمنا لا كريم اونغليز. دونك في ريزولتا غادي تعطينا اون كريم بافارواز دونك فيها لا كريم اونغليز كولي بلس لا كريم فويتي. فوالا لا كريم ديالنا واجده. دونك غادي نبداو بالبارفان ديال الكافي. علاش باردون ديال الشوكولا. علاش اخترنا الشوكولا؟ لان الشوكولا ديجا في لي كومبوزون ديالها
كاين البور دو كاكاو. دونك البور دو كاكاو شي حاجه اللي مزيانه اللي كطينا لا كونسيستونس. دونك هذا علاش كنديروا لا باز ديما يكون شوكولا. بليس ليفي ديال الجيلاتين. بالنسبه للشكلاط استعملنا تقريبا 100 غرام. دونك الشكلاط تقدروا تستعملوا كثر تقدروا تستعملوا قل على حسب لوغو وعلى حسب لا كولور. دونك تيبقى له شوا ديال كل واحد. فوالا. دونك نساليو الكوش ديالنا. دونك تنستعملو واحد البوش. دونك تندريسيو دونك كيف ما كتشوفوا كنديروا الطبقه الاولانيه كلها شوكولا. دونك تنحاولوا طامبونيوها واحد شويه دونك باش تيكاليزا لنا مزيان. فوالا. دونك غادي نديرو الطبقه ديالنا الاولانيه في الكونجيلاتور حتى تشد الكونسيس ديالها. ابخي نرجعو نزيدو الطبقه الثانيه فاني. دونك من بعد ما دونك الطبقه الاولى اللي درنا ديال لا كريم بافاوا زينا بافاوا ريباني درنا الطبقه الاولى شوكولا بردات. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا دونك برداتنا. دونك غندوزو نديرو الطبقه الثانيه. دو بريفيرونس الا سبقنا شوكولا دونك تنفرقوا فاني. سبقنا كافي دائما فاني تيكون الوسط باش كيكونوا دوك لي ديفيرونس في لا كولور وحتى في الطبقه ديالنا. دونك نصاوبوا لا دوزيام بارتي اللي غنديروها فاني. فوالا. دونك نفس الطريقه غادي نستعملوا واحد البوش دو بريفيرونس. لا فوالا كيف ما كتشوفوا. دونك درنا الطبقه الثانيه فاني.
دونك غادي نحاولوا نزيدوها واحد شويه. دونك دائما تنضربوا القالب ديالنا باش كنخرجوا داك الهواء اللي كاين، او ميم طون باش نحصلوا على واحد الطبقه دونك تتكون متساويه. دونك فوالا غادي نخليوها دونك دائما في الكونجيل واحد نص ساعه تقريبا، حتى ساعه الا ربع، دونك بما تشد تبقى راسها وندوزو نشوفوا الطريقه ديال الفينيسيون اللي غادي ندوزو الطبقه الاخيره اللي هي كافي ان شاء الله. دونك بعد ما درنا الطبقه الثانيه ديال الفاني، دونك غادي ندوزو للطبقه الثالثه اللي هي الكافي ان شاء الله. دونك الطبقه ديال الكافي غادي نكبوها ديريكتومون دونك نفس القضيه غادي نحاولوا نطامبونيو واحد شويه. كيف ما كتشوفوا هاد الفقاعات هادو كلهم ديال الهواء خصنا نخرجوهم. فوالا دونك غادي نخليوها في الكونجيلاتور حتى هي واحد نص ساعه حتى ساعه الا ربع مكانها. ابخي غادي نشوفوا لا تكنيك كيفاش نديموليو لونترومي ديالنا ديال اليوم اللي هو لونترومي كلاصي بافاروا غوباني. دونك من بعد ما درنا الطبقه الثالثه ديال الكافي لا كريم بافارواز او لا بافاروا غوباني ديالنا اللي درنا فيها 3 ديال الطبقات الشوكولا فاني كافي. دونك غادي ندوزو مباشره للتزيين. دونك هنايا كندوزو لها واحد لاكوش خفيفه ديال الناباج كيف ما قلنا في الاول ديال الفيديو. يمكننا كذلك ندريسيوها في ليفيغين بحال هكا كيف ما كتشوفوا. دونك 3 ديال الطبقات هما عندنا واجدين. من بعد غادي نحتاجو دونك الا بغينا غادي نديرو دي غوزاس لا كريم شونتي باردون لا موس شوكولا. فوالا فوالا كيف ما كتشوفوا نقدروا نزوقوا كذلك لاصيد ديالنا. فوالا دونك البافاروا غوباني ديالنا هي هذه. بالنسبه لي غوزاس نقدروا نستغناو عليهم ما نديروهمش، يعني ما كاينش الاشكال. ديجا كانت عندنا لا موس واجده هادشي علاش خدمنا بها. نقدروا كذلك نديروا غير لا شونتي. صوص الشوكولا. دونك صوص الشوكولا كنقدروا نصاوبوها باز الكاناش يعني طون بوطون قد لا كريم قد الشوكولا ريش. اوب دونك نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم اللي طرقنا فيه جوج ديال لي بريباراسيون لي صابلي ديامون مع يعني صابلي ديامون كنكلاسو في لي بتي فور فرونسيز ساك بيان سور مع اون بافاروا غوباني كيف ما كتشوفوا 3 ديال الطبقات ديالنا شوكولا فاني وكافي مع اون بتيت غوزاس بلاموس وشوكولا مع شويه ديال لي بيبيت وزيناها بصوص الشوكولا او لا غاناش كيف ما قلنا قد الشكلاط قد كريم فريش. دونك نتمنى يكون الفيديو اليوم نال الاعجاب ديالكم. موعدنا